معناها ثم progression معناها في الواحد، ان شاء الله معناها تكون حكاية معناها officiellement معناها في الايامات هذه الجاية. وكان مع واحد عنده des معناها، ان شاء الله نختار الرجاء على خاطر نعرفها معناها ونعرف جمهورها وقريبة لل niveau نتاعنا وعندها شغف بالكورة نتاعها. مفاوضات متقدمة توا، عطيت l'accord de principe و معناها نستنى دايما بيان الانتقال معناها. والله bon، ال projet نتاع الرجاء projet sportif باهي معناها، en plus معناها الرجاء قديمة، équipe كبيرة، جمعية كبيرة، تجربة بالياني باش تكون باهية إن شاء الله. كان نكتب المكتوب معناها بالطبيعة، كما قلت لك جمعية الرجاء معناها نادي الرجاء معناها جمعية عريقة جدا وعندها جمهور كبير برشا، وإن شاء الله اللي فيه الخير ربي يسهل فيه. bon، en plus معناها الكورة معناها في المغرب تطورت وولات فيها آفاق معناها لل Europe، معناها الواحد ديما يطمح. بنزرتي معاه على علم بالحكاية. bon، حقيقة هو ما يحبش يفرط فيها تو، خاصة عندنا ال coupe d'Afrique مش نلعبو مع النجم، وقت حسيت النجم ما يحبش التفريط فيا. أما الواحد كما قلت لك عنده projet sportif وعنده تخطيط في المسيرة نتاعو، إن شاء الله معناها كان كتب المكتوب معناها تكون الرجل معناها محطة في المسيرة نتاعو ويخلي الصورة باهية إن شاء الله للمباراة. جماهير عريقة، عندهم قاعدة جماهيرية كبيرة برشا، surtout معناها dernièrement لعبنا معناها في ال coupe de la CAF معناها.